عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلن. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع فضائل آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، إن من محبة الله تعالى وطاعته محبة رسوله صلى الله عليه وسلم وطاعته. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. رواه البخاري في صحيحه. إخوة الإيمان، وإن من محبة النبي صلى الله عليه وسلم محبة من أحب وطاعة من أمر بطاعته. وممن أحبه النبي صلى الله عليه وسلم أهل بيته، وهم من تحرم عليهم الصدقة من بني هاشم، من آل علي وآل عقيل وآل جعفر وآل عباس. هؤلاء هم من تحرم عليهم الصدقة، وهم من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. ونساؤه رضي الله عنهن يدخل في أهل بيته. إخوة الإيمان، ومن فضائل أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى أمر بالصلاة عليهم مع النبي صلى الله عليه وسلم. ومن فضائلهم أن الله تعالى خص بهم في المباهلة وآية التطهير. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل النبي صلى الله عليه وسلم غداة وعليه مرط مرحل من شعر أسود، فجاء الحسن بن علي فأدخله، ثم جاء الحسين بن علي فأدخله، ثم جاءت فاطمة رضي الله عنها فأدخلها، ثم جاء علي بن أبي طالب رضي الله عنه فأدخله، ثم قال: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إخوة الإيمان، وإن لآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم علينا حقوقا عظيمة، فمنها محبتهم وإجلالهم ومعرفة أقدارهم، لأنهم أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. فعن يزيد بن حيان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به، وأهل بيتي
أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. رواه مسلم في صحيحه. فالنبي صلى الله عليه وسلم وصى وذكر بأهل بيته جميع المؤمنين. إخوة الإيمان، ومن الحقوق استحقاق أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم من الفيء والخمس. من الفيء قال الله تعالى: واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. ويشترط لصحة هذه الحقوق انتسابهم للنبي صلى الله عليه وسلم في النسب. وللعلم نذكر هنا بأن آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم ليسوا بمعصومين، بل هم كسائر البشر، ويدخل عليهم قول النبي صلى الله عليه وسلم: ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه. إخوة الإيمان، والسلف الصالح لقد ضربوا أروع الأمثلة في احترامهم لأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا أبو بكر الصديق رضي الله عنه يقول: والله لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي من قرابتي لأصلهم. وهذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول لعم النبي صلى الله عليه وسلم العباس يوم أسلم، فقال: والله لإسلامك يوم أسلمت أحب إلي من إسلام الخطاب، يعني والده، لأن إسلامك كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أسلمت من إسلام الخطاب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، ومن النماذج المشرقة لإكرام أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم ما فعله عمر بن عبد العزيز رحمه الله حين دخل عليه عبد الله بن الحسن بن الحسين بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه في حاجة له، فقال له: إذا كانت لك حاجة فأرسل إلي أو اكتب، فإني أستحيي من الله أن يراك على بابي. ومن النماذج المشرقة ما فعله زيد بن ثابت رضي الله عنه حين صلى على جنازة أمه، فقربت له بغلته ليركبها، فأخذ ابن عباس رضي الله عنه ركابها، فقال له: خل عنه يا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: هكذا أمرنا بأن نفعل بعلمائنا. فقبل زيد بن ثابت رضي الله عنه يد ابن عباس وقال: هكذا أمرنا بأن نفعل بأهل بيت نبينا. إخوة الإيمان، ومن النماذج المشرقة ما فعله الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله حينما ضرب وقيد في فتنة خلق القرآن، وحينما أقامت الحجة على أحمد بن أبي دؤاد أمام الخليفة العباسي الواثق بالله، قال الخليفة: اقطعوا قيد الشيخ. فلما قطع ضرب الإمام أحمد بيده ليأخذ هذا، فجاذبه الحداد، فقال الواثق: لما أخذته؟ فقال: إني أردت أن أوصي أن يجعل هذا في كفني
لأخاصم به الظالم غدا عند الله. فبكى الواثق وطلب منه أن يجعله في حل، فقال: لقد جعلتك في حل وسعة لكونك من أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. فهذه هي النماذج المشرقة لإكرام أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوباء والزلازل والمحن. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، وصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.